الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم. والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. والروح فيها بإذن ربهم